بس كنا صغار في مليار شغله كنا نعملها، مثل ما انا اليوم محضر لكم 15 شغله عملناها نحن وصغار. بس تحكي مع المروحة، المروحة هي الميكروفون الوحيد مع auto tune طبيعي. توقف قدامها تمك مفتوح وفجاة صار صوتك مثل الروبو، الو فيك تسمعني؟ وبعدين بتصير تغني فيها وتعمل اصوات. بلا ما ننسى كمان لما كنا نعيط فيها تنشوف اذا المروحة فيها تحمل، بتصير عم تحكي مع المروحة مثل كانك عم تحكي مع جمهور. بس تجمع اشياء غريبة، بتكون برات البيت عم تجمع حيلا شغله، حجر، قنانه مي فاضية، وورق بونبون. انا وعم بضحك على حالي انها كان صغيله، كنت اقول هيدا نادرة كتير. انا ولامم ورقتين شجر اثنيناتهم مثل بعض، واذا حدا جرب يقرب على ال collection بيصير في مشكل له بداية ما له اخر. كله عم بيصير هن واهلي قاعدين بالبيت وعم بيصلوا ما كون لقطت شي مرض من شي حشرة. بس تعمل مشروبات فاخره، كل ولد كان يفكر حاله شي ساحر بعد ما يخلط بيبسي، 7 اب وميراندا كلهم بكبايه وحده، وفجاة تحول المطبخ عبار. وقت جيت دوقها حسيت حالي عم بشرب زوم كلسات. يا خيي زوم الكلسات اطيب من اللي عملته. لا وكنت روح كمان اجبر امي تجربه، طب الاخر اكلت قتله. بس يجي وقت النوم، وقت النوم ما كان ابدا للنوم، كان وقت اللعب، ضو مطفي وانت لازم تكون نايم. بس لا، على السكت تسحب اللعبة، كل ما تسمع صوت دعسات بت panic وبتكب اللعبة تحت التكايه، ووقتها تفوت امك على الاوضة بتشوف هالضو مشعشع من التكايه، بس بتتركك تنطرها تسكر الباب وبترجع تسحب اللعبة، بس كرمال تكون امك ناطرتك. بس تعمل اصوات غريبة عجيبة، ما في ولا ولد على الارض مش عامل اصوات غريبة. ما بيأثر وين كنت، بالسيارة، بالبيت، او بنص السوبر ماركت. بتبلش اول شي باصوات خفيفة، بعدين بتتطور الاصوات. كنا نكون ماشيين بالكوريدور ونعمل اصوات اسعاف لحديت حدا يقول لي وقف، وهون بعملها على صوت اعلى. بس نركض من العتمة. قاعد بالمطبخ عم تشرب مي وصار وقت تفل من المطبخ، شي انه افقص الضو وتجي العتمة يبينوا الاشباح بكل زاوية. بصير اقول لحالي اكيد في شي راكض وراي، وشو بعمل؟ بصير اسرع من سرعة الضو. هلا عادي بمشي بالعتمه ما كانه في شي، بس انا ولد. بس ترسم على الحيط، كل ولد فكر حاله فنان، و for some reason كان كل حيط بالبيت هو يكون المطرح المناسب للرسم. بحمل هالاقلام وببلش بالرسم، حيوانات، تفاحات، stick man، اللي بدك اياه، كله هيدا عم بيصير واهلي عم يطلعوا على الحيط برعب. نيشان مين عملهم هو؟ مش انا. بس تلعب غميضة، الغميضة ما كانت بس لعبة، كانت مهمة. كنت لاقي أكتر محل ضيق وروح أزرق حالي فيه، تحت المجلة، ورا البرادة، جوات الغسالة، وشو اجري ظاهرين من المخبأ، وأنا براسي ما حدا قادر يقشعني. لا وإذا حدا طول تيلاقيني كنت أعمل حالي عم بسعل تأعطيهم hint. بلا ما ننسى الدراما لما أنا كان لازم أروح لاقي الباقي، كنت استسلم بعد دقيقتين لأنه ما لقيت حدا وهن مخبيين بوجهي. بس ترسم وجه على كل شيء، أعطيه ولد قلم وفجأة كل شيء بالبيت صار عنده وجه. البيض smiley face، طابة التنس smiley face، المراية smiley. ما بيأثر شو كنت، طالما كان في عليه وجه صار رفيقي. وبلا ما ننسى وقتها كنا نسميهم اسامي. هيدا فريد البطاطا هو صاحبي. وفريد كان بالزباله وقت العشاء، بس بهالوقت كان واحد من العائلة. بس اعمل حالي عم سوق، كنت اقعد برا حط كرسي طويلة وراي وكرسي طويلة قدامي واعمل حالي عم سوق. لا وكنا نعمل هول اصوات بالسيارة. ومش بس الكرسي اللي كانت سيارة، كون قاعد على الصوفا وعم سوق. لوين رايحة مدام؟ okay نيشان، مع مين عم تحكي؟ بس اعمل حالي نايم. قوة التمثيل كلها هون. كون قاعد بالتخت اسمع دعسات وغمض عيوني بسرعة مثل كأنها شي reflex، واجا التمثيل بالشخير. وكنت انجا افتح عيني تشوف شو عم يعملوا، واذا انكمشت على اساس نايم. لا كنت عم ريح عيوني. Prank calls، ما في اقوى من ال prank calls. كنت اسحب التليفون اطلب حيلا رقم وشي انه يردوا اساله هالسؤال وافرط من الضحك. الو برادك ماشي؟ ايه ليش؟ ايه روح القطو. بس تعمل قصر بالحرام. عمار القصر بالحرامات كان شغل جدي، تسحب كل حرام وكل تكاية بالبيت وبتبلش بالعمار. الصوفا بتصير حيطك، كراسي المطبخ ابراج، والحرامات كانوا سقفك. واذا مين ما كان جرب يفوت بلا ما يسأل بيمشي العيط. روح فل من هون، هيدا بيتي. وما تخلوني بلش بالتطور، حط أضوية، خبي شوكولا، وأوقات أعمل مدخل سري يلي هو بنزله من تحت الطاولة. بس أكيد إذا حدا عطس القصر كله بيفرط. بس تلبس صباط بيك، كل ولد على هالكرة الأرضية عملها هيدي، لابس صباط بيو وماشي بالبيت مثل العدمان. يلا امي بدك شي؟ انا رايح على الشغل. الله معك. بس تلبس costume بلا سبب، ما في مثل لما تلبس costume بنص النهار، بتحط برنيطة ومنشفة على ظهرك مثل كأنك سوبرمان وبتمشي بهالبيت. بس تسألني امي ليش لبست هالتياب، برد عليها مثل كأني رايح خلص مدينة. ليش لابس هالتياب؟ لانه انا باتمان. لا وفي مرة كمان كانوا اهلي عم بيتخانقوا بالصالون، وبجي انا بوقف بنص الصالون انا ولابس باتمان. انا بدي كيف، انا بفرجيك كيف. انا باتمان. خلص بدي اخذك على مركز التبني. انا باتمان.